حاسه اني هموت يا نبيل. يا ساتر يا رب، ليه حبيبتي بس كده؟ بعد الشر عليكي ربنا يديك الصحه وطولة العمر. محدش يعرف هيعيش ولا هيموت امتى، ربنا سبحانه وتعالى ما بيديش علمه لحد. انتي بس اللي مقبوضه ومتضايقه عشان حسام سافر، ان شاء الله هيرجع بالسلامه، وانتي اول واحده اللي هتروحي تستقبليه في المطار. روقي بقى حبيبتي، يلا قومي اغسلي وشك وغيري هدومك، وتعالي ناخد الولاد ونخرج نشم هوا. مش هقدر يا نبيل، اصلي نازله كمان شويه، عندي مشوار مهم. فين؟ مين؟ انا. انتوا جايين بدري ليه؟ مش معادك الساعه واحده؟ ما هي الساعه 12 وربع، ما فرقتش كتير يعني. اتفضلي. انا نمت شويه دول علشان افوق لك في العمليه. هو انت اللي هتعملي لها العمليه؟ لا، الدكتور بتاعنا طبعا اللي هيعملها لها. هو فين؟ جوه في الاوضه بيجهز العمليه. اقعدوا وانا هدي له خبر انكم جيتوا. انا خايفه قوي يا سوا. ما تخافيش، اجمدي امال. بس انت شكلها مرعب. مالكيش دعوه بيا، احنا اللي يهمنا الدكتور، وطالما العياده عنده مشغوله كده وكلها ناس يبقى اكيد الدكتور شاطر. يا خوفي لو الشاطر ده تبقى نهايتي على ايه؟ بعد الشر ما تقوليش كده. بصي بالذمه انا في ايه والتاني ده في ايه؟ قلبي ولا على باله، لا كاني مراته ولا كان قلبي بيلف في بطني ده ابنه ما بيحسش. ممكن دادي، ممكن ما تفكريش فيه خالص، ممكن علشان ما توتريش اعصابك قبل العمليه. انا مرعوبه، انا عمري طول عمري بخاف من الحقن، اعمل عمليه زي دي ازاي؟ خليكي والنبي جنبي يا سوا. ما تخافيش انا مش هسيبك، انا جنبك يا عبيطه. اتفضلي الدكتور مستنيكي. لا لوحدها. لا انا عايزاها معايا. احنا هنعيط بقى من دلوقتي. يلا يا ماما بلاش دلع. امسكي نفسك شويه، انا مش قلت لك استنيها انت بره؟ اتفضلي ما تعطليناش. ادخلي ادخلي ادخلي، ما تخافيش، نامي على السرير. دلوقتي خايفه؟ امال ما كنتيش خايفه ساعتها لما؟ بس بقولك يلا اطلعي اطلعي ما تخافيش. ردي عليا يا حبيبتي. منال كلميني. منال ايه ده؟ انتوا عملتوا فيها ايه؟ انتوا موتوها؟ جالها هبوط حاد بس هتبقى كويسه. ردي عليا ردي عليا، طمنيني عليكي عشان خاطري. لما تفوق خليها تمشي، ما ينفعش نعمل لها العمليه النهارده. والفلوس ال 1000 جنيه لحسن والله ابلغ عنكم البوليس. يا ست ما تهدي، فلوس ايه اللي انت عايزاه؟ ما هتيجي ونعمل لها العمليه. مش هتيجي هنا تاني. بقول لك انا عايزه الاهلي. انا فين لحسن والله؟ خلاص خلاص اديها الفلوس، بس اخصمي ثمن الحقنه والكشف، ولما تفوق ابقوا غوروهم من هنا. حاضر.